اهلا وسهلا بكم الناس الكل على قناه التاسعه. سيزون جديده برشا جديد في البلاد وفي الاوتوموبيل. هذا البرنامج نتاعكم كالعاده اوتو برو، معكم صابر اسكندر اكسبير اون اوتوموبيل، وباش تكتشفوا معايا ومع ليكيب نتاعي على طول العام لي ديرنيير نوفوتي، تعرفوا زاده الاكtualité في تونس وفي العالم. وش خير من معرض فرانكفورت باش نبداو السيزون نتاعنا بقوه. بورش تايكان، اودي ار اس 6 لو ميتيك لاند روفر ديفندر، باش نشوفوا مع بعضنا الموديلات الكل اللي عملوا الباص. ليتس جو. في اوتو برو الجمعة هذه تكتشفوا معنا لي نوفوتي واخر الموديلات اللي تعرضوا في الصالون دو فرانكفورت، وباش تتابعوا اللونسمون تاع لا جام تويوتا هيبريد في تونس. في لوكازيون اوتو برو اخترنا لكم ان بيجو بيك اب، وباش تعرفوا اكثر معلومات على الاس ال ار ستيرلينغ موس. نهار 6 سبتمبر شركة بي اس بي المورد والوكيل الرسمي لتويوتا قدمت والأول مرة في تونس لا جام إبريد المتكونة من الغاف 4 والكورولا إبريد. الحدث هذا تنظم في الفور سيزن كامارت بحضور ماكوتو هازيغاوا المدير العام للقسم الافريقي بتويوتا، ومعز بالخيرية الرئيس المدير العام لشركة بي اس بي تويوتا، اللي أكد على أهمية لي فواتور إبريد في تمكين الحريف من الاقتصاد في استهلاك الوقود والتقليل من انبعاثات ثاني أكسيد الكربون. L'avantage de la technologie hybride, c'est des voitures qui sont équipées de deux moteurs. Un moteur thermique عادي يمشي بالليسانس et un deuxième moteur électrique qui se charge avec une batterie. القوة في التكنولوجيا هذه هي كونه كي تبدا تسيركولي في وسط البلاد ما تفوتش 60 كم à l'heure في السيركولاسيون. Le moteur électrique il fonctionne à travers la batterie. والريجينيراسيون تاع الباتري في وسط البلاد تقع اترافير لو فريناج، كي تقف في فروج ولا تقف في امبوتياج سا بيرمي اترافير لو فريناج دو ريشارجي لا باتري. وفي فوا تفوت 60 كم à l'heure وقتها لو موتور تيرميك يولي يخدم، تولي تخدم كهرباء عاديه بالليسانس. هذا سا نو بيرمي دو غاني اون كونسوماسيون مينيموم 40 à 50%. في تونس بركونت ما فماش انفراستركتور نتاع ريشارج من جهه، دونك باش تسوق كرهبتك ما تلقاش تفرغ لك الباتري ما تلقاش وين تشارجيها من جهه اخرى. كما نعرفوا الالكتريسيتي في تونس اللي سيبونسيوني بار ليتا، دونك قد ما تكونسومي الكتريسيتي قد ما تخلص فاتوره الضوء اكثر، سو كي في ما فماش ان كان معناها ماتريال بور اون فواتور totalement électrique. Par contre, l'hybride, vous n'avez pas le besoin de recharger. La batterie se recharge par elle-même à travers le freinage ou à travers le moteur thermique normal. تويوتا كورولا السيارة الأكثر مبيعاً في العالم باش تكون متوفرة في تونس en deux carrosseries 5 بورت وبرلين. لا فيرسيون هيبريد فيها موتور 1.8 قوته 122 زيلة، موتور ايكونوميك. الكونسوماسيون ميكس 3 لتر 4 في 100 كيلومتر أكهو. لا فيرسيون هيبريد في جينيراسيون الاخرى متاع الغاف 4 مزيانه برشا، والديزاين مودرن واوتنتيك، والكونسوماسيون ميكس 4 لتر 5 في 100 كيلومتر. اليوم c'est la cérémonie de lancement تاع l'hybride في تونس. C'est une première. Donc Toyota هو leader mondial de l'hybride في العالم. Et pour cette première fois, on lance cette technologie في تونس. Essentiellement les prix normaux. Le Corolla Sedan 122 000, le RAV4 159 000 dinars. C'est des prix très compétitifs où les modèles internes très bien équipés et très bien positionnés. موجودين في ألمانيا، نبداو دونك بكهرباء ألمانية بيست سيلر في أوروبا. أقل شوية في بلادنا أما معروفة لا نوفيل أوبيل كورسا، من سيتادين يلوم قدموا جيل السادس مزيان ياسر. والموديل خرج في عام 82، تبدل برشا بالطبيعة خاصة في الديمونسيون فوق الأربع متر للموديل هذا اللي عنده نفس البلاتفورم مع البيجو 208. نذكركم اللي اوبيل ولات من عمناو الملك بي اس ا بيجو سيتروين، نلقاو دونك دي زيليمون كومان مش برشا، نفس البوات دو فيتاس وليكران. هذوي ماتريكس ليد بانتور بيكولور وفيرسيون الكتريك للكورسا او باش تنافس لي ريفيرونس نتاع السيجمون فولكسفاجن بولو، رونو كليو و فورد فيستا.
مادام حكينا على فورد اكتشفنا زاد البوما اللي مغرومين بالكراهه بيعرفوا بالكشي اللي البوما تاع اخر التسعينات كان ان بتي كوبي عند الماركه الامريكانيه. اليوم يرجع سو فورم دو كروس اوفر او لوك سبورتيف. الهدف واضح لي بيجو 2008 ونيسان جوك. ستاند مزيانة عند بي ام دبليو، اما ما قدمتش دي نوفوتي اكتشفناهم الشهر التالي. بي ام دبليو اكس 7 سيري 8 كرون كوبي ام 8 قدمت ان كونسيبت كار ومش اي واحد. الكونسيبت 4 يمثل لا فيتور كوبي 100% الكتريك نتاع الماركه الالمانيه، يمثل زاده لي فيتور سيري 4 كوبي اي غران كوبي. اون لين تري فلويد مزيانه ياسر خاصه في اللون هذا. لقينا زادة على نفس الستاند أقوى بي ام دبليو اللي موجودة توا الام 8 كومبيتيسيون وال 625 زيلة نتاعها. في 8 4 ليت 4 توربو جونت 20 بوس كربون في البلايص الكل من البارشوك تكشي السقف اون كربون. الشيء هذا عنده سوم ومش رخيص، بتباع 600 مليون من غير ديوان. لي ستاند نتاع الالمان حتى هما يكوروا دوميسيل بي ام دبليو مرسيدس ودي احسن واحد اللي عنده اون بيس كيس في وسط الستاند. ودي اللي قدمت السنه بوكو دو نوفوتي 10 الكل في الكل، منهم لا مونسترويوز ار اس 6. قدمت زاده بلوزيور كونسيبت، دي كونسيبت دو كورس تعرفوهم. هذا ريس اي ان اوتر كونسيبت هو ان 4x4 100% اوتونوم. لا يتخيل هذا 100% اوتونوم كما قلت لكم، ينجم يتساق وحده. 4x4 نتاع المستقبل، ما عندوش اضواء كما تشوفوا، عنده 4 درون في بلاصه الاضواء اللي يبداو فوق الكهرباء هالي اللي يوقفوا شيء. موتورو إلكتريك عنده 435 زيلة، ما يفوتش ال 130 كيلومتر في الساعة، بريدي إلكتريكمون، مصنوع كان له المود تو تيران دونك والأوتونومي نتاعو 500 كيلومتر. من الداخل 4 كراسي جواد برشا داخلين بسيط كيما البلانش دو بور. Audi AI donc هما 4 concepts اللي يمثلوا لو فيتور نتاع الماركه الالمانيه. 4 سيجمون كومباكت برلين 4x4 et sportif. Autre concept عند Audi هو اللايكون، une vision du futur نتاع لي برلين et les sport pack. اما اكثر حاجه اللي عجبتنا على الستاند واللي تهمنا موجوده غادي l'RS 6. RS6 3 حروف اللي يعجبوني برشا، 3 حروف قويين ياسر. كي نشوفوا الكهرباء هذه تظهر عاقله، اما هي عندها 600 زيله جيل الرابع. والRS كانت تسمع RS2 وكانت عندها 315 زيله. دونك اليوم تقريبا عندنا الدوبل V8 بي توربو. لا 6 بريك هذه تبدلت برشا، غروند زونتري دير من القدام، كالونت كبيره هي زاده، ان لوك تري تري سبور، ومالتالي افيك لي غروس سورتي ديشابمون اوفال من احسن كهرباء اللي اكتشفناها السنه. اوتر سوربريز في المعرض l'RS 7
الوغ نفس الموتور مع لي غيس 6 600 زايله وما كناش نستناو فيها بدلوا فيها الفاس افون الكل كالوندر كحله لي غروند زونتري دير هذم ولات تري اغريسيف منفوخه برشا بالعمل تقول اون 5 سبورت باك ما عادش اون 7 نذكركم اللي طولها تقريبا كيما لوديا 8 فوق ال 5 متر اما اون بيسونس غير عاديه دي بيرفورمانس هايلين من 0 ل 100 باقل من 4 ثواني وفوق 300 كم في الساعه en vitesse de pointe. Pare-choc بالكربون avec les triangles هذم la nouvelle signature RS اللي دشنتها RS6.